واخرتها يا قرتيل، واخرتها بقى. خير ان شاء الله رودي، خير. بعد يا زلمة لهلا بعد ما عرفوا يشكلوا الحكومة، ولك على وزارة الداخلية بعد ما اتفقوا. بسيطة، حل عند ارتين. حضرتك عندك الحل يا افلاطون يا فهلوي، تفضل اتحفنا فيه تقبرني. أبو شوفي مجدوبي، ضروري بتجيبي جبران بارود على وزارة الداخلية. شو هي جبران بارود؟ ما في منها هي تقبرني، في جبران باسيل وفي زياد بارود. أبو مجدوبي انت لرودي، عارفين تعرفي شو عم بتقول؟ لازم بتجيبي جبران بارود على وزارة الداخلية. كيف يعني جبران بارود؟ يعني لازم اثنين بيجي على وزارة الداخلية. يرجع بعيدها الاثنين يا خيي، ما بتزبط. أبو مجدوبي بتزبط. يا خيي كيف بدها تزبط؟ مش معقول. لا معقول وينوس، معقول وينوس. إذا بتحطي اثنين فوق بعضهم أنجأ بطلع بطول مئاتي. أبو بس كمان بدك بيصير مشكل. مشكل شو؟ مين فوق مين؟ أبولي باندو كارتين، باندو كارتين. ايه ايه ايوه.